Yo, what's up tout le monde, مرحبا بكم الناس الكل، c'est Draco and welcome to another video. نحاول direct ندخل في صلب الموضوع. YouTube is broken. اي، YouTube is broken. تفكروا كل مرة وقت اللي عمل mise à jour فما برشا عباد خسرت beaucoup d'abonnés، فما اللي خسر 600 وفما اللي خسر 800 وفما حتى اللي خسر 600 الف. sûrement الناس الكل تعرفوا PewDiePie، صاحب ال 52 مليون subs وال endless views. لكن this time المشكلة is not about subs، It's not about likes ولا comments. It's about views. نزيد نفسر لكم اكثر الحكايه. كي تدخل chaîne YouTube تاع اي يوتيوبر تلقى nombre d'abonnés، وقت اللي تدخل à propos تلقى nombre de vues. يعني انت par exemple كي تدخل اي chaîne YouTube تلقى nombre d'abonnés مثلا 40000، وتدخل à propos باش تلقى nombre de vues، disons 40000 abonnés، وانت تمشي تحط subscribe تولي 40001 بعد مده، bien sûr بعد ما يترفرشها اليوتيوب. يعني l'abonnement اللي زدته انت ولا ال compte اللي عملت به subscribe راهو confirmé، راهو compte عادي، مش un robot، يعني مش fake. C'est le même principe مع ال comments، مع ال views، ومع ال nombre de likes والا dislikes. Par contre انا par exemple عندي 2 ملايين و600 واش views، هذايا ça fait نهارين. جيت اليوم نشوف نلقى عندي 2 ملايين و500، فما 100,000 views وين مشاو؟ Bon، قلت لعل انا نهرس ولا صار bug صغير مع اليوتيوب، خاطر ديما يصيروا الفازات هذوما. قلت خلينا نزيد نستنى. استنيت ال 24 heures الاولى، استنيت ال 24 heures الثانيه، ça fait en tout 48 heures. او دراكو 13 تحسب 24 24 48 صح. لكن حبيت اتاكد من الحكايه، حبيت نتاكد من الحكاية هذه قبل ما نعمل الفيديو نتاع YouTube is broken. مشيت عملت التحقيقات نتاعي وسالت youtubers اخرين. جماعة اليوتيوب Next Up عاملين الكل groupe مع بعضنا على الواتساب. جيت ندخل نشوف les messages نلقى شكون نحاولوا اكثر من مليون views، اكثر من مليون views. انا واحد من الناس ينقصوا لي مليون views نهبط لكم بطلت deux معناها. يعني الحكاية ماشي fake، الحكاية ماشي كان عليا انا كهو. ما نعرفش كان ال youtubers الكبار شي لاحظوها ولا genre encore PewDiePie، si par exemple ينقص له مليون views ما pas يحل بلي ينقص له مليون يعني. So حبيت نعرف شنو هي المشكله. مؤخرا برشا youtubers قاعدين يتذمروا على l'algorithme تاع اليوتيوب. ال youtubers كبار في فرنسا وفي امريكا وغيره، و surtout الشيء في فرنسا، قاعدين يتشكاو ويتبكاو كيفاش نحن ال youtubers ماناش في ال tendance، genre شبي فما كان تلافز، شبي فما كان les rappeurs، et cetera et cetera. So طلع اليوتيوب بدل l'algorithme تاعو، ما توصل لل tendance. ما نعرفش لتوا مجهولة الحكايه، لكن قبل genre توصل بال tendance بال nombre de likes، nombre de commentaires و nombre de views، كي يبدا هذا الكل bien élevé تنجم تاخذ ال tendance. Par contre توا l'algorithme تبدل، و franchement ما نعرفوش شنو هي l'algorithme صحيح. Bien sûr اليوتيوب مش يعطيك l'algorithme صحيح، sinon الناس الكل تولي تلعب على ال point هذاك واي فيديو يهبطوا نجم يطلع في ال tendance. C'est pour cela ديما اليوتيوب يقول لكم حطوا برشا كومنتات، حطوا برشا likes و abonnez-vous، يعني les critères اللي نجم يكونوا متواصلين في فيديو كامله. لكن تنجم تكون زاده من ال watch time، يعني durée de visionnage، يعني قداش قعدت تفرج في الفيديو. ما علينا، هذا مش ال sujet نتاعنا، لكن هذوما des critères وين نجم يطلعوك على ال tendance. من غير ما نحكيو على ال tendance في تونس، خاطر كي تدخل ال tendance في تونس تلقى ساعة 50% فيديوهات الحوار التونسي، 30% رابورات، 20% رخله اك random shit، تلقى fake YouTube channels، واضغط على الرابط قبل ان يحذفه ادارة اليوتيوب وكل الخرم هذاك الكل. يعني يوتيوبر تونسي باش يوصل ال tendance في اليوتيوب التونسي ماشي صعيبه، نجمو نوصلوا top 5، top 10، top كذا، mais maximum تقعد جمعه، اقل من جمعه وتمشي على روحك، وشكون يعاود يحتلها؟ بار التونسي. هذا مش sujet، تو نعملوا عليه فيديو مرة اخرى. لكن الزح، what the fuck، علاش نحاو 100,000 vues؟ علاش يوتيوب قاعد تنحي في ال views؟ Genre كيفاش قاعد تخموا؟ معناتها جماعة اليوتيوب قاعدين في بيرواتهم genre لازمنا نحيو لهم شوية views، genre نجمع ال nombre de views نتاعو تقسم على ال nombre de likes، تزيد nombre de commentaires وتقص على ال watch time، ال nombre اللي تلقاه تنحيه من ال views نتاعو. علاش؟ Je sais pas، خطرت لي هكاك. دبروا فيا اليوتيوب نتاعي، دبروا فيا انا يوتيوب، دبروا فيا، تخلصوا فيا، بالكش تخلصوا فيا. Bon، هما لا محالة يتسمى يخلصوا فيه. بالرسمي ما عرفتش شنية المشكله. شفت حتى des youtubers كبار ما عندهمش المشكلة هذه، ما نعرفش شنو صار بالضبط. يعني peut-être انا من الاوائل اللي هبط الفيديو هذا، هذاك علاش ما فهمي حتى شيء، ولا peut-être هما tellement عندهم nombre de vues كبير اللي ما يحلبوش كي ينقصوا لهم شوية views. لكن I'm sure جماعة اليوتيوب Next Up الكل نقص لنا des views. Another problem guys with Google AdSense ولا من network تربح منه فلوس، يعني فما خلل يظهر لي في الخلاص ولا حاجه. معناتها كنت حطيت le 15 جانفي ماشي امور مريقله في معناتها côté فلوس وكذا، ومن بعد comme par hasard فما كان l'application اللي تهبطوا تلقاها على الاندرويد وال iOS يظهر وكذا، تنجم تلقى بها، يعني تقرا بها les statistiques تاع chaîne يوتيوب نتاعك. Et ben comme par hasard refresh نحب نشوف les statistiques نلقى عندي 0 دولار، mais 0,00، يعني صفر معناها. OK، نعرفوا اليوتيوب التونسي ما خلصش، mais مش à ce point حثاله quand même، I mean come on، صفر صفر معناها، what the fuck؟ فلوس اليوتيوب ما فماش، كيفاش باش ناكل مقلوب انا شهر هذا؟ So I think لهنا l'opinion تاعي هو انه اليوتيوب. يوتيوب قاعد يبدل في l'algorithme نتاعو général، وقاعد يبدل surtout في les termes نتاعو en général، وهذا كل قاعد يبدل فيه بشوية بشويه. genre بدا بال tendance وتوا بدا ينحي في ال nombre de vues. franchement ما نعرفش قديش بالضبط باش تتماركا vue على اليوتيوب. genre فما اللي يقول لك juste كي تكليكي play يجيك vue، فما اللي يقول لك لا، لازمك تخلي الفيديو minimum 30 secondes باش تضمن ال vue هذيك. So لهنا ما نعرفوش الحكاية الصحيحة قديش بالضبط. انا j'imagine بدل هو l'algorithme تاع الحكاية هذه، هذاك علاش برشا nombre de vues قص. يعني عندي disons 50,000 ولا 100,000 دخلوا juste تفرجوا في الفيديو vite fait وخرجوا. Bon، peut-être هكا c'est logique، لكن quand même علاش نحي فيهم؟ Quand même تفرج في الفيديو ما عجبتوش، هذيك اموره، ما تفرج يعني كليك play تفرج، so vue. So as I said guys، l'opinion تاعي هو انه اليوتيوب قاعد يبدل في l'algorithme تاعو، قاعد يبدل في الحاجات هذه كل. ما نعرفش وين باش يوصل بال youtubers franchement، على خاطر اليوتيوب هي ال plateforme الوحيدة اللي بعيدة على التلفزه. يعني اي واحد يكون content creator، يعني يكون التلفزة نتاع هو وعارفه هو ويخرج ال contenu اللي يحبه هو. كما كنت نحكي لكم guys، تدخلوا ال tendance تلقاو كان التلفز، تلقاو كان les rappeurs، تلقاو كان كل شيء. تو nombre de vues قاعد يطيح شوية اخر، nombre d'abonnés next، معناتها شنو باش يكون زعما معناها؟ So hope عجبتكم الفيديو هذه guys. قولوا لي في ال comments qu'est-ce que vous en pensez، حسب رايكم علاش اليوتيوب قاعد يعمل في هذا الكل؟ علاش قاعد يبدل في les règlements تاعو، في les termes تاعو؟ ما تنساوش فرقعوا like button، ان شاء الله نخلطوا ال 40,000 abonnés dès que possible. نمشي زاد نخطوا ال 40,000 abonnés، عاود يرجعنا من الاول زاد. يوتيوب وخي يوتيوب حنان، رانا مزمرين، رانا محتحتين في ال views، في ال likes، في ال comments واللي تحب عليه الكل. سايسنا يرحم بوك، ورانا من تونسيا مش اندونيسيا، رد بالك. فرقع ال like button، subscribe، comment and see you next time guys، bye bye.